السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في قناه خديجه الصويريه اكس ال. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، وكنتمنى الخير لكم ولجميع المسلمين يا ربي اجمعين. كيف ما كتشوفوا هذا الفيديو مغاير ان شاء الله. اليوم جينا نديروا جوله في هذا المشروع اللي هو مشروع الصفاء تابع للضحى في مدينه بوزكوره، يعني في قلب بوزكوره. هذا المشروع اللي الثمن ديالو 25 مليون. فيه صالون، جوج البيوت وكوزينه وحمام عزكم الله. كما كتشوفوا هذه هي الدخله ديال المشروع. حنا مشينا للمكتب اللي كان في الدخله ديال المشروع على الشارع، دخلنا عند السيده، خدينا عندها معلومات وطلبنا منها باش نشوفوا الشقه، وعطاتنا النيميرو ديال السيد المسؤول بهذا المشروع. حنا غاديين دابا في الوجهه ديالنا ان شاء الله لعند السيد باش يورينا الشقه. والسيد اتصلنا به باقي معطل مع شي ناس كيعطيهم ربما السوارت ديال الشقق ديالهم، يعني باقي معطل شويه. الابتدائيه ها هي كاينه في الدخله ديال المشروع. قلنا ندوروا جوله على بال ما يجي السيد. كيف ما كتشوفوا هذا المشروع هذا اللي متكون من خمس طبقات، يعني نسبه للسفلي اللي بغى يحسبوا راه غيحسبوا، اللي ما بغاش يحسبوا ما غيحسبوش. هنا كاين السفلي، بروميير، دوزيام، تروازيام وكاتريام كما كتشوفوا. وفيه خمسه البارتمات، يعني خمسه شقق في الطاج كما كتشوفوا هنايا. يعني الطريق نيشان ليهم. هنا مشروع اخر تابع ليهم، ربما كنقول مسجد لان فيه هذيك اللعيبه بحال الصومعه ديال المسجد، ربما مشروع اخر مهم ما عرفتش، ما نكتبش في هذه المعلومات. بالنسبه للمشروع ها هو شو كيجي على هذا الشكل، صراحه نقي وزوين، يعني جا في وسط، والجناب ديالو كله داير بالفيلات على اليمين واليسار، جا وسط الفيلات ديال بوزكوره. هنا داير معنا السيد ان شاء الله غادي نتلاقاو حدا لا فارماسي. هنا راه دايرين الفلاش ديال الصيدليه. غادي ان شاء الله نديروا جوله. وبالنسبه للمعلومات على هذا السكن الاقتصادي، بالنسبه للناس اللي عندهم الصالير طالع وعندهم الوريقات ديال الخدمه، يعني راه زيرو تسبيق، يعني البنكه كتخلص لهم 25%، 25 مليون، عفوا 25 مليون كتخلصها لهم كلها، كيسجلوا كيحفظوا كيدخلوا يسكنوا. وبالنسبه للواجد دابا كاين الكاتريام هي اللي واجده، يعني الطبق الرابع هو اللي موجود دابا في الشطر الثاني. الشطر الاول تبنى، يعني تسلم المواليه ساكنين. الشطر الثاني غيتسلم في هذا الصيف هذا ديال 2021. والشطر الثالث يوجد من هنا العام والعام ونص، يعني في 2022 ولا في المنتصف ديال 2023 ان شاء الله. وبالنسبه اللي ما عندوش الوراق يعني راه غيدير فوغارين، بالنسبه للخياطه، بالنسبه للجزار، بالنسبه للميكانيسيان سيكليس، يعني كديروا فوغارين. فوغارين اشنو هي كتطلع واحد الورقه، شهاده اداريه من عند المقدم ديال الحومه ديالك، كيعطيك شهاده بانك ما كتخدمش، ان عندك عمل حر، كيسينيها لك المقدم، وهذا كيعطيها لك كتجيبها وكتمشي للمحافظه، كتجي ورقه ديال عدم الملكيه، وكتمشي تاخذ الموافقه من عند البنك مبدئيه على شحال غيعطيك، حيت السقف الادنى يعني ما كيفوتش فوغاريم 20 مليون. 20 مليون ما كيفوتهاش، يعني واللي باقي راه خصك تزيدو. وبالنسبه للناس اللي عندهم وريقات عاديين، يعني كيتخلص بالسميك، يعني راه غيدير افونس، يدير وريقات ديال الخدمه وغيدير افونس ديالو، وغيشوف البنكه شحال غتعطيه، ربما تعطيه 18، تعطيه 17، 17 ونص. المهم الزياده اللي كتبقى على 25 مليون راه كيزيدوها، كتزيدها او كتزيديها. وكنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذه المعلومات. غير هي حاجه وحده خوتي خواتاتي، انسان ما يزربش ويطريطو بشويه بشويه بشويه، باش انسان ما يضيعش. كيف ما طرا ليا انا، هذا مجرد يعني فكره او معلومه غنعطيها لكم ونتمنى تستافدوا منها. كيف ما كتشوفوا هنايا هذه مؤسسه تعليميه، يعني مؤسسه شنو نقول لكم، واش اعداديه ولا ثانويه ولا ابتدائيه ما عرفتش، حيت ما كاتبين على لا لانفيتا لا والو، باقا ما بداتش، باقا جديده يلا كملت، يعني غتبدا مع هذا الشطر الثاني اللي حنا جايه ليه دابا. الشطر الثاني غتبدا مع هذه المؤسسه هذه، دايرين كل شطر فيه مؤسسه. وقلت كيف ما قلت لكم، المعلومه اللي غادي نفيدكم بها هي انني كنطلب منكم ما تزربوش ما تزربوش ما تزربوش، لحقاش البنك لافونس اللي كتسبقي الشركه مثلا الضحى ولا اي شركه اخرى، كيقول لك مثلا غتسبق 3 المليون وحق السكنه غتاخذ، حنا طالبين تسبيق غير 3. لا، راه كيطلبوا تسبيق 3
وملي كتمشي لابونك ما تعطيكش 22. يعني اول حاجه كتمشي لها هي البنكه. ملي كتدفع 3 المليون مثلا وكتمشي للبنكه ما كتعطيكش هذيك 22 اللي باقا، يعني انت تعطيك مثلا 18، تعطيك 19، تعطيك 20، وانت ما عندكش او انت ما عندكش باش تكملي 25 مليون. يعني راه نقطه اساسيه هذه بغيتكم تركزوا معايا فيهم، الله يعطيكم الستر. بالنسبه الا دفعتي 3 المليون وما لقيتيش باش تكملي، تيقولوا لك كتقولي بغيت نتنازل على هاد الشقه، تيقول لك سيري قلبي لينا انت على شي شخص جيبيه لينا وتنازلي ليه، كتخلصي 6000 درهم ديال واحد الورقه ديال التنازل. الا ما لقيتيش انت هذاك الشخص المناسب اللي غادي تنازلي ليه على الشقه، الشركه كتاخذها من عندك، كتحيد لك 2 اونص. مثلا الا دفعتي 3 كتاخذ لك 2 ونص، كتخلي لك 100,000 ريال. دفعتي 5 تاخذ لك 2 ونص، كتاخذ كتخلي لك 2 ونص، عفوا كتخلي لك 2 ونص وكتاخذ 2 ونص، يعني 2 ونص كتحيد لك من الفلوس. علاش كنقول لكم ما تزربوش؟ واول حاجه تمشيو لها هي البنك. يعني البنكه الا عطاتكم هذاك القدر يعني غتحددوا النسبه ديالو وغتشوفوا الزياده شحال خاصكم. يعني الزياده شحال خاصكم نتوما خاصكم تفكروا. اما الفلوس عندكم الله يستر، اللهم يستر اللهم بارك. انسان ما عندوش اطريات بشويه عليه باش ما يضيعش. لحقاش لا بنك راه ما غتعرفكش، هذاك الشيء اللي مقدره لك على حسب المعلومات ديالك اللي غتاخذ، يعني هذاك هو القدر اللي غادي تعطيك. بالنسبه باش ما تضيعيش، يعني تمشي لا بنك هي الاولى، تحددي الثمن اللي غتعطيك، والزياده عندك راه غتكملي، ما عندكش غتحبسي تتكملي. وزياده على حاجه اخرى عاوتاني، يعني افونس ما كيبقاش بوحدو، يعني افونس وعاد زيدي التسجيل والتحفيظ. يعني ولا سورانس، كاينه شي بنك اللي لا سورانس مثلا هذيك 8000 درهم 160,000 ريال ما تخلصهاش لك لا بنك، تقول لك تحطيها، يعني تخلصيها نتيا ماشي الابناء كلهم اللي كيخلصوها. وثانيا المواقن ديال الماء والضوء يعني خصك تحطي لهم فلوسهم. يعني هذا ملي كتجي تجمعي داك لافونس كامله كتلقي انه واحد القيمه لا باس بها. يعني الانسان لما توفر عنده الله يسهل عليه والله ييسر. وبالنسبه لهنا البارطمات، حنا دخلنا للبارطما، هذا هو الصالون. نتمنى نكون فدتكم في هذه المعلومات ان شاء الله، وشكرا. هذا الصالون هو هذا كيبقى على الدخله ديال الباب، وفيهم الكوزينه. نسمحوا لي على هذا التصوير اللي ما بينش بزاف، التليفون عندي الجوده ديالو ناقصه شويه، وشكرا على التفهم. هنا البالكون، بالنسبه اللي بغى يدخل بالكون زيدوا باش كوزينه توسع من الاحسن. وهنا هذا سيجور صغير على الدخله ديال الباب متكي على الطواليط اعزكم الله. هذا البيت الاول كيجي على هذا الشكل فيه في الشرجم ديالو، ها هو جا الوسط. وهذا البيت الثاني حتى هو فيه السرجم، ها هو. وهذا الطواليط اعزكم الله، سيد ما عندوش السوارت باش يحلوا ليا باش نشوف، راه هو جا على قد السيجور راه باين. وشكرا على المشاهده.